السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه اخبار يا حبايبنا؟ أسوأ ماتش تقريبا شفته للأهلي، يعني مش أسوأ. هو احنا طول الموسم بنعمل ماتشات سيئة، بس إحساس كأن بالظبط ماتش سان داونز بتاع 5-0 في 2019. هنتكلم عن كذا حاجة وهنتكلم على مفاجأة في آخر الفيديو، يعني ممكن الناس ما تكونش واخدة بالها منها. هنتكلم عن اللعيبة وعن التشكيل وعن المدرب، هنتكلم عن كل حاجة وهنحلل الاجوان واخطاء ومين غلطان ومين صح والكلام ده كله. خلينا نتكلم في البدايه عن التشكيل. اول ما انا شفته لقيت ان احنا بنلعب زي ما قلت امبارح، ان احنا المطلوب مننا نلعب باتنين ستة عشان خاطر تعرف تقفل على الشيبي ومحمد حمدي لما يزيدوا مع الهجمه. ده كويس، بس لقيت امام على الدكه، لقيت زيزو هو اللي هيلعب 10. اول ما لقيت كده قلت لا، مش موافق، مش لاعب. ليه؟ لان خلاص انا بقى عندي طاهر بيرجع وتريزيجيه بيرجع، ان انا كانت مشكلتي في ان انا عندي زيزو ما بيرجعش، عندي بن شرقي ما بيرجعش. خلاص انا بلعب بالاتنين اللي بيرجعوا. ما انكرش ان انا فكرت ان تورب ممكن يكون بدأ الماتش صح يعني قلت ايه، تورب كده ايه قاري الماتش وفاهم وبتاع. بس الله يلا ما فيش، يعني ما فيش، ما بي... لا ما مش قاري ولا اي حاجه، فلعب زيزو برضو 10. زيزو ما بيعرفش يلعبها، فزيزو يسكت، يستر ما يسترش، لا هو ما لعبش ولا عمل اي حاجه نهائي طول الماتش. فاحنا كان عندنا المشكله دي. عندنا المشكله التانيه اللي احنا قلناها برضه، ان انت ما ينفعش تطلع بالكوره من تحت. يا جماعه احنا لو كنا لو شاف بس ماتش الزمالك اللي كسب فيه بيراميدز، سواء ده او بتاع الدور الاول، كان عارف ازاي يلعب بيراميدز. ما ينفعش تطلع بالكوره من تحت. واقول لك على حاجه، انت طلعت بالكوره من تحت طول الشوط الاول، كل مره كانت بتتقطع منك. كل مره ياسين مرعي مره اتقطعت منك، شوبير اتزنق وطلعها في الاوت، كذلك ياسر ابراهيم كل مره بتتقطع منك. فمش هتسلم الجره كل مره. تمام، فانت صممت على نفس الطريقه او نفس الفكره، سواء ده بقى اللعيبه او المدرب. يعني انا هنا ممكن ده يبقى ميكس ما بين المدرب ويكون قايل لهم يطلعوا الكوره من تحت وهم شايفين ان هم مش هيعرفوا يطلعوا الكوره من تحت، فيقرروا يطلعوا برضو من تحت. طيب المدرب ما قالش وانا مصمم كلاعب، يبقى المدرب اصلا ما عندوش شخصيه وملوش لازمه. يعني الاثنين زفت. طب ياسر ابراهيم في الجون الاول حتى لما قرر يلعب كوره من تحت طوليه لعبها غلط واتقطعت. لو الجون ده اتعاد وشفتوه هتلاقوا ان شوبير والكره يعني رايحه لاعب بيراميدز، هو عرف خبط، هو عرف ان الكره اتقطعت ومفيش خطوره جايه. طب الكره لما جت ادي ياسر ابراهيم غلط، عد معايا ياسر ابراهيم غلط. الكره لما جت بقى وفيستر مايلي استلم، سيمار علول اخويا انت بقالك كتير مش في الفورمه، هسيبك تجيب جون، قام راجع خطوتين لورا وسابه يشوط. شوبير يسندنا، لا شوبير برضو كان اللي هو ايه، ايه ده شوطه يا لهوي. ما اتخض معانا، ما اتحركش، ما خدش خطوتين، ما وقفش في وسط الجون، ما تقدمش، ما عملش اي حاجه. هو اتفاجئ بالكره داخله، يعني نط كده معاه اللي هو ما بالايه ان انا أبقى عملت تراي، بس لكن ما عملش حاجه. طيب نيجي للجون التاني. ازاي انت مطلع الباكات بتاعتك بالاسلوب ده وبالطريقه دي وانت عندك مهاجم اسمه فيستون مايلي، سريع سرعه كلنا شفناها. يعني انا مش محتاج ان انا اقول لك ان هو سريع، لان انت اكيد شفت بقى، شفت هو بيجري ازاي، شفت هو عمل جري اول ما استلم الكره، خد الكره من نص الملعب للجون. برضو طبعا ياسر ابراهيم بيتزحلق، يعني اتخض يا عيني فوقع، فجات له اصابه ربنا يشفيه. حسين مرعي طبعا ولا اي حاجه. انا اول ما لقيت السباق كده قلت شكرا بيستون مايل هيوصل للجول. بس اللي فاجئني شوبير، ان شوبير طالع بدري، ولما طالع ما طلعش ان هو يعمل زي تاكلينج او يقطع الكوره او يطلع يصد الكوره، لا هو طالع يفرد جسمه. طب ما هو بيستون مايلي بنص فرصه تك. مهاجم، هم عندهم مهاجم، احنا عندنا مروان اوتاكا. اه والله احنا عندنا مروان اوتاكا، جات له كوره في اخر الماتش، بص ربنا اراد ان الماتش ده يخرج بفضيحه، بفضيحه على كل المستويات، على مستوى الاداره، على مستوى اللعيبه، على مستوى المدرب، على كل حاجه. جات له الكوره في الستة ياردة، بص شوط طلعها في السماء، اتخض يا عيني، برضه اللعيبه عندنا بتتخض يعني. ده انت لو كنت اتفرجت على ماتش الزمالك اللي فات كنت هتلاقي ان لوزيتش لعب نفس الماتش. هتلاقي ان لوزيتش او في الشوط الثاني بعد الدقيقه 65 او الدقيقه 60 بيبدا ياخد الجرأه وبيبدا ياخد الريسك ونزل وليد الكارتي. اه هنا الماتش كان عشان خاطر اصابه محمود مرعي ربنا يشفيه، والماتش اللي فات كان هو بيزود عشان يتقدم ويزيد. بس ينزل لك نفس اللعيب اللي عمل لهم الخطوره.
افهم بقى والعب تحولات. لا احنا برضو مصممين على زيزو في الملعب، انا مش فاهم ليه زيزو في الملعب مصممين عليه. اقول لك انا ليه، تعالى اقول لك ليه بقى زيزو فضل في الملعب. عشان يلبسك البيلين، عشان تعرف انه لعيب ملوش لازمه في الفرقه، انه في الاخر يلبسك بيلين. طب انت بتجري مع اللعيب مش قادر تجري، بتخبطه ليه؟ بتلبس نفسك بيلين ليه؟ ما يمكن كان طلع بيها بره. ده كريم حافظ يعني صباح الفل، عادي يعني. عملت بيلين ليه؟ هيجيب جون؟ ما جاب جون. ما انت عملت بيلين جاب جون، انت ليه؟ يعني فعلا الماتش ظهر كل واحد. زيزو شكرا، شكرا، ده ولا هجوم ولا دفاع ولا اي حاجه. امام ينزل اخر ربع ساعه ولا اخر 10 دقائق، بأمارة ايه حضرتك بتنزله في الوقت ده؟ عشان يعمل ايه؟ انتوا عارفين ان الاهلي طول الشوط الثاني ما شاطش كوره على الجون، كل الكورات بره، بره الثلاث خشبات، ما شاطش كوره على الجون، يعني ما عملش تهديد للمرمى. الشناوي ما عرقش، الشناوي هيدي الهدوم كده لعامل غرفه الملابس يقول له ما تغسلهمش، طبقهم وكويهم تاني بس، مش هغسلهم. احنا ما عملنا لهمش، ما عملناش اي حاجه. طيب انت عندك على الخط مدرب مش شايف، ما بيفهمش. انتوا كلعيبه فين؟ انتوا فين؟ انتوا زعلانين من الجمهور اللي شتمكم؟ ده اقل حاجه، والله العظيم اقل حاجه. ويا ريت فيديوهات الجمهور كلها تنزل على السوشيال ميديا عشان اهاليهم تشوف شتيمتهم على اللي هم عملوه في الجماهير والحرقه الدم اللي جابوها للجماهير. ليه ان شاء الله؟ انتوا بتلعبوا، انتوا يعني ايه الثقه والجبروت اللي انتوا فيها دي؟ ده مفيش حد بيتعب، مفيش حد من اول شوبير لمحمد شريف. ايه محمد شريف اصلا اللي بادئ لي الماتش؟ ليه يبدا محمد شريف الماتش؟ يعني عمل لي ايه عشان يبدا ويكمل معايا؟ انا قلت ان هو مش فارق امبارح، هو فعلا مش فارق محمد شريف ولا اوتاكا. ودي نتيجه المرقعه وان احنا عمالين نرقع في الفرقه. انا مشيت محمد عبد الله وعمر كمان عشان نجيب اوتاكا. مش عارف انا اوتاكا ده عمل لي ايه. اخر حاجه، ودي يعني مش عارف اتخيل ان انا وصلت لده. انا هالي ما شفتش ده في حياتي. يعني انا قديم، انا بقى بشجع من زمان، ايه اللي ما شفتش ده في حياتي؟ ان انت ممكن ما تشاركش في افريقيا خالص. اه والله اسمع مني، تعالى اقول لك كده. تعالى نقول للاداره الجهبذ اللي قاعدين مش عايزين يدفعوا الشرط الجزائي عشان يفضلوا متمسكين بطرب، ويمكن يعمل حاجه. اديك خرجت من افريقيا وخسران من الكاس من المصريه للاتصالات، وخرجت من الرابطه، وخرجت من الدوري. مش ممكن ما تشاركش حاجه لان انت عندك ماتش الزمالك، لو الزمالك كسبك وسيراميكا كسب بقى هو الثالث، خلاص هتقعد بقى تدعي ان بيراميدز يكسب الكاس عشان يبقى ياخدوا الرابع مننا اللي هو احنا. انا متهيأليش شفت الاهلي اصلا مركز رابع، ولا ان هو حتى ما بيلعبش في افريقيا. حتى السنين العجاف انت كنت بتروح افريقيا بتاخدها في 2001. فايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ خلاص الاداره انتوا مبسوطين كده، مبسوطين ان انتوا وصلتوا الفرقه بقالها اكتر من 26 سنه ما طلعتش بره افريقيا، انها ممكن تبقى اول سنه بره افريقيا. بسبب ايه؟ بسبب مرقعه، بسبب سوء الفهم وسوء التفكير. مفيش خالص، متمسكين بترب عليه. انا مش عارف يعني، انا نفسي اعرف ترب ده فيه ايه عشان تفضلوا متمسكين بيه، عشان خاطر ما تدفعوش ال 6 مليون زفت دولار. ما كنت دفعتوهم، كنت دفعتوهم ولحقتوا الموسم بدل ما هو راح خالص كده. الزمالك بكل مشاكله ده هو الاول وهياخد الدوري. انت عارف ان انت لو يعني ان انت لو كسبت الزمالك، كسبت الزمالك، انت برضه بيراميدز مش هياخد الدوري والزمالك هو اللي هيبقى اول. حتى لو انت يعني خليتهم قصاد بعض متساويين، الزمالك عمل كل حاجه ويستحق انه ياخد الدوري في الاخر. خلاص يا جماعه، ماتش كارثي كشف كل حاجه في الفرقه، لعيبه مدرب اداره، كشف كل حاجه. انا مستني بقى الاداره تطلع تطلب حاجه من اتحاد الكوره ويشغلونا مع اتحاد الكوره. بعدين ازاي انا اصلا كنت مستني فعلا اداء من الفرقه دي؟ يعني انا كنت مستني اداء من الفرقه دي ازاي وهم قاعدين لي 16 يوم؟ المفروض ده معسكر اعداد، وفي الاخر ما عملوش معسكر زفت، قاعدين اجازات. لعبوا ماتش زد ودي مع الاحتياطي، لعيبه زد كانت لسه لعبه ماتش، في تاني ماتش لعبوا مع الاهلي ماتش ودي بالاحتياطي بتاعهم. خدوا ماتش قال لك بريك يومين. ليه يابا؟ ليه بريك يومين؟ ده انت بتلعب الاحتياطي، انت تتكسب على دمك. هي انا مش لاقي حل ولا لاقي كلام يتقال تاني. احنا شبعنا كلام في الاداره، في المدير الفني، في اللعيبه، خلاص. هم مبسوطين كده يعني. هم يعني احنا ايه؟ آه، يعني مش عارف، مفيش حل. يعني هقول لك نشوف فرقه تانيه نشجعها؟ لا والله، يوم 1/5 هتلاقونا كلنا بنشجع الاهلي عشان خاطر انت جواك اهلاوي وعايز تشجع الاهلي. انما هم مش فارق لهم، هم رجال اعمال.
ولا فارق لهم اي حاجه خالص.